أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم آمنون يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم يزنون فويل الذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله لا يشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم فويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم من عند الله أحدا فلن يخبر الله أحدا عما تقولون على الله ما لا تعلمون إلا من كسب سيئة وعدت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب النار أصحاب الجنات هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس إحسانا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تحرمون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم فأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظهرون عليهم بالإثم ويعلنون وإن يأتوكم أسرى تفقدوهم وهو محرم عليكم إخراجهم وتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون كالذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وفرقنا من بعد الرسول وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدنا بالروح القدس وكلما جاءكم رسول بما تحمل أنفسكم فاستكبروا فريقا كذبتم فريقا تقتلون وقالوا قلوبنا خلف بنعم الله بكفرهم فقيل ما يؤمنون ولما جاءهم الكتاب من عند الله مصدقا لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا ما جاءهم وعرفوا كفروا به فلما الله على الكافرين ليسمع اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغير أن ينزل من فضله على من يشاء من عباده فبعث على غضب وللكافرين عذاب مهين وإذ قيل لهم آمنوا بما أنزل الله ولا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل
इन कुंतुम मुमिनीन वलक़द जाअकुम मूसा बिल्बय्यिनाति सुम्मा अत्तख़ज़्तुमुल इज्ला मिन बअदि व अंतुम ज़ालिमून व इज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम व रफ़अना फ़ौक़कुमुत तूर ख़ुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वस्मऊ क़ालू समअना वअसीना वश्रबू फ़ी क़ुलूबिल इज्ला बिकुफ़्रिहिम क़ुल बिइस्मा यअमुरुकुम बिही ईमानुकुम इन कुंतुम मुमिनीन क़ुल इन कानत लकुम अत्तायरुकुम इंदिल्लाहि ख़ालिसतुम मिन नासि तमूनुल मौता इन कुंतुम सादिक़ीन वलन यतमूना अबदा बिमा क़द्दमत अयदीहिम वल्लाहु अलीमुन ज़ालिमून वला ताजिदन्नहुम अहरसुन्नास अला हयातिन व मिनल्लज़ीना अशरकू यउद अहदुहुमुल्लाह यअमुरु अल्फ़ा सनातिन व हुवा फ़ी ज़अमिही मिन अज़ाबि अन यअमुरु वल्लाहु बसीरुम बिमा यअमलून कुल मन काना अदुव्वन जिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लना अला क़ल्बिका मिन दुनिल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बैना यदैहि व हुदन व बुश्रा लिल-मुमिनीन मन काना अदुव्वन लिल मलाइकति व रसूल व जिब्रील व मीकाईल फ़इन्नल्लाह अदुव्वुल लिल काफ़िरीन वलक़द अंज़लना आयातिन बय्यिनातिन व मा यकफ़ुरु बिहा इल्लल फ़ासिक़ून।